ريبونديش خويا العزيز، ما عنديش راتب باش نريبوندي للناس. بيبعث message اللهم بارك. الله، انا بعثت له في ال live ريبوندي لي. ها انا ما استن عمك شو واحد يبعث الرفيق دوكا في ال live، بعثت له خاش على بالي بلي في ال live يريبوندي في ال live، هو يقصر معايا. خويا وين راك رفيق؟ ما تجيها خو. العادة. سنسور ما لا، دوك شوية بالك نجوز لك، ها عيط لك بيناتنا الفاميليا تليفون. كاع راهي في الدار، الفاميليا كاع، mes cousins، ال cousines. الغاشي على بالي. نرقد تحت لابابور. لا عزيز يعني. اي والله العظيم، غاشي كاع بليده كاع راهي هنايا في Alger. على بالي الغاشي، على بالي يا ها ها. بليده الله كاع راهي هنايا، و le seul اللي جا من تيك توك غير رؤوف. غير رؤوف، على والله غير بالي بلي يجي لعندك عيط لك. الله، غير رؤوف، الباقي كاع هذوك البارح وين رانا هنا ونجوك وقدام. ما جاش بعد، ما جا. انا الصباح كي نض ماشيين. قالوا لي جاز، ايه قالوا لي جاز فارس. على الظهر، قالوا لي جاز على فارس. الظهر. ايوب، فارس، ايوب ورؤوف، ثلاثة هذوما برك. صافي. ونيسو. بالنسبة ليهم. يجي نيسو. تحياتنا لهم، تحياتنا لهم والله غير لا قلت لا انا باقي كاع والو كاع. قالوا لي خراقس. جنازة. البارح تسمعهم يهضروا تقول خلاص c'est bon يا ربك. إيه صح، لا لا هذه صح، عنده الحق والله. كاع عنده الحق. شاشين شاشين. ايه انا كنا راقدين البارح، على كل حال انا نط لقيت الدعوة هكذا يا خويا. كاع الشاشين خو كاع. aucun إيه سوتيان. عندي هذه فيها aucun soutien. يا خو بلا جنازه هذه، شوف شوف هذه بلا هذه عنده الحق، كاين عباد يهضروا في هذاك ال moment بعد ما تلقاش كيما انا داروا لي في الجولة. اسمع اسمع اسمع، صاحبك اللي ما تلقاش بالضيق ما عندك ما دير به بليد ساعة. ما دير به، انا دوك نجي لك رفيق والله دوك نجي انا لك. يمات رؤوف وعيطت لي وعطت من الرجال يماها، ماشي même pas هو، انا جا معايا حتى الجبانه تفن معايا. انا يما. والله غير مازال ما قلت لها جوز. يماها عيطت لي، طلبت لي واسمو، عظمت لي راجل وهنايا البارح انا هنا.